يا الحوطي يا الحوطي لسهم يننا ناس كبار، تعال دش السوق شوف الميانين من زحمته شروات سوق السمك صار، لو تمشي خطوة دست بريولك اثنين. ويا عبد الله الحوطي لسهم يننا ناس كبار، تعال دش السوق شوف الميامين من زحمته شروات سوق السمك صار، لو تمشي خطوة دست بريولك اثنين. حتى الحريم بسوق لسهم لهنكار دشن وقامن يرمسن بالملايين، البيت متكفل به اليوم بشكار، والري الميت يوع في البيت مسكين. وحتى الحريم بسوق لسهم لهنكار دشن وقامن يرمسن بالملايين، البيت متكفل به اليوم بشكار، والري الميت يوع في البيت مسكين. حتى العيايز حتى العيايز يعرف نكم الأسعار، والسوق واصل لين دار المسنين يتنافسن كنهن وكالات الأخبار، هذه خذت سهمن وهذيك 50. حتى العيايز يعرف نكم الأسعار، والسوق واصل لين دار المسنين يتنافسن كنهن وكالات الأخبار، هذه خذت 10 وهذيك 50. في السوق عقلي طار يا صاحبي طار، شفت الذي ما شافته من قبل عين، جن الوادم صابها يا الخوي زار، هذا يدق وذاك يصفق باليدين، واحد على البروكر يزاعج بأعمار، والثاني يبغي يشتري سهم تأمين واملاك والواحة وتبريد والدار والاتحاد واسهم دبي والعين، وانا بهالدوشة مضيع ومنهار، ما عندي فيها الجيب يا غير 20، واسعار الاسهم ولعت يا الخوي نار، ما حد عطاني وي لا زين لا شين، لقيت واحد من ربع واسمه ضرار ازقر عليه وقال بعدين، واخر لقيت انسان مثلك وفي بار، قال اش بلاك وقلت محتار يا حسين، قال اتحرى فيك يا اخوي بصفار مصفر وتحاوط بهالسوق يومين، قلت له ابا ممكن نصيحة والاشوار، وابغي مثلهم اشتري لي سهم زين، قال اترك الاسهم وخلك بالاشعار، وارتاح واكتب لك من الشعر بيتين، لا تفسفس فلوسك على القط والفار ان كان عندك داخل البنك قرشين. بحميد في هالوضع يا اخوي محتار، درب مشيناب ولا ادري على وين، نبغي مثلهم نصبح اليوم تجار ونعيش في راحة ونفتك من الدين.